السلام الكبيدات، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيتكم ان شاء الله فيديو جديد كيف العاده. ايوا دابا راكم عارفين رمضان والطويقه تبداو تحرك الحركة واحد شويه، قلت ما نبخلش عليكم عاوتاني نرجع عاوتاني من ما تبقاش الخدمة عاوتاني نغيب. كيف بقيتو الحبيبات؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتو مع الصيام؟ مزيانين؟ كيف بقاو وليداتكم؟ لاباس عليهم؟ اليوم الحبيبات ديالي جيتكم بواحد الفيديو جديد. كشفتوا معايا هاد الرشيمه هادي، هاد لاله مولاتي هادي، هاد الرشيمه هادي غادي نخدموها بهاد الالوان هادو، غادي نخدموها بهاد اللون هذا MGB. هانتوما شفتوا هذا هو اللي غيكون الارض وهذا الزواق. شنو هي زعما الارض شنو هو الزواق؟ يعني هاد ال marron هذا هو اللي غيكون الصفر، والبيج اللي في التصويره غادي يكون هو هاد الموف هذا ولا هاد فوشيا ولا هاد ما عرفتش هاد اللون هذا. المهم كي شفتوا معايا صافي اللوازم حنا قديناهم، جبنا هذاك الشيء حدانا هو هذاك. المرمه ديالنا ها هي. انا غادي نخدم في هذه المرمه اللي كدور تنقاد هذه. علاش بغيت هذه المرمه اللي كدور؟ حيت فاش كنبقى نسدي في الخدمة ضروري واحد جوج خيوط اولا ثلاثة كيهبطوا، كنبقى عاد كنبغي نزيرهم، من كنزيرهم كيبغيو يتقطعوا لي. من الاحسن قلت ندير في هذه اللي كدور. عرفتوا علاش؟ باش فاش غادي نبغي نزير غير من هنا ندورها صافي وتزير. ايوا غنوريكم الرشمه. ها هي البنات الرشمه، هي هذه الرشمه اللي غادي نخدم ان شاء الله. تسناو الفيديو ديال الخدمة، راه غنبداه من الاول ان شاء الله بحول الله، وها نتوما معايا. ايوا صافي هنا غادي نقطعوا هاد الساشيات وغادي نخويو هاد العقيق هذا في هاد الطويصات اللي عندنا، باش هكا ناخذوا القياس اللي غادي نخدموا به وراه غادي يشيط. ولكن هاد الطوق هذا اللي غادي نخدم انا راه طوق طويل، راه جاي فيه ثلاثة ديال، دابا نوريهم لكم، ثلاثة د الزواقات مع الكمام مع ال col، حيت هذا قميص مع ال col ماشي جلاب، فهمتوا؟ صافي انا قديت العقيق ديالي. دابا غادي نمشيو نسديو. ها نتوما شفتوا انا سديت، شفتوا الخيوطه اللي كنقول لكم كيبقاو مدلين، ها نتوما شفتيهم. راه ما يمكنش شي وحده غتكون كتسديهم غيبقى لها شي واحد غيهبط لها، ضروري ما خصها تزيرو. نتوما شفتوا حنايا هكا غادي نزيرو شتي هادي اللي كدور، كنزيرو غير من داك ال rouleau اللي كيدور هكا، عاوتاني نزيروه من هاد الجهة هادي صافي هكا باش كيتزير مزيان. شتي ها هو تزير، ما بقاش داك الخيوطه شي مدلي شي مزير. ايوا صافي الحبيبات دابا غادي نمشيو نخدمو خدمتنا. شتي هذه هي التسديه ديالنا. التسديه خصها تكون بحال هكا، ما تكونش مرخوفه ما تكونش مزيره، فهمتوا؟ يلا دابا على بركة الله نمشيو نبداو. هنايا حزمت هذا الخيط كيف العادة، راكم عارفيني انا من الاول كنحزم داك الخيط من التحت. ما تديوش على داك الديك اللي راه ما بغاش يسكت، راه فقصني انا تنهضر وهو تيولي يهضر معايا، تنهضر وهو تيولي يهضر، ما تيبغيش يسكت. هنايا تي صافي البنات كنجيو للخيوطه التاليين. ما نسيت ما قلت لكمش، شي التسديه ديالي كنسديها عادي، ولكن ديك الجوج خيوطه اللي كيكون التالي اللي ملهيه والتالي اللي من هنا كندير جوج خيوط باش مولات الرانده فاش كتخدم يقدر يمشي يتقطع لها، المهم تلقى فين تشد. صافي هنايا تي جيت لديك الحزيمه دخلت فيها الابره ديالي وزيرت، درت بحال سريريفه صافي. وغادي نبدا. شفتوا انا غادي نبدا هنايا، كنت غادي نخدم من الوسط ديال المرمى، ساعة شفت عندي ثلاثة ديال الزواقات. شفتوا غادي نبدا من التحت، ثلاثة الزواقات المرمى ما عنديش فيها بزاف، عندي وقيله فيها شي 70 سنتيم. شفتوا ها هي الرشمه، غادي نبدا من داك المربع وغنبقى هابطة. شفتوا غادي نبقى هابطة، وهذيك غادي نخليها لل V. شتي هذيك اللي هابطة هكا نخليها في ال V باش تجي في ال V هابطة هكا متيلته صافي، ونبقى طالعه مع الرشمه صافي. وصافي هنا الكبيدات ديالي درت داك القياس ديال العقيق اللي عندنا. هانتوما شوفوا مزيان. دابا نهبط، نزيد نهبط بعدا لتحت شوية. كيف ما قلت لكم الزواقه غتكون طويلة، ماشي بحال الهدوب. بحال دابا الهدوب كنديرو 30 سنتيم في الطوق كامل والهدوب كيبقاو لتحت، هذا لا، هذا بلا هدوب. شفتوا ها نتوما ثلاثة ديال الزواقات بحرا، اذا الطوق غادي يجي فيه 40 سنتيم. ايوا صافي هنايا غادي نجيو لداك الجوج عقيقات الاولى ولا ثلاثة على حسب انتي شنو بغيتي ديري. كنجيو لهم كندخلوهم في وسط داك الخيوطه هادو المبتدئات. غادي تجيبي الابره ديالك وغادي تحشيها في ديك العقيقة من فوق الخيط، داك الخيط اللي دايز اللي سديتي من فوقه ماشي من تحته، من الفوق، باش هكا العقيقة كتبقى ما بين الخيط اللي تحشات فيه في الاول والخيط اللي غتحشى فيه من التالي على حسب اللي في الابره. فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ يعطيك يا ديك رحمه الله، يعطيك رحمه الله في هاد رمضان راه فقصني. ها نتوما شفتوا. ديروا بالكم نتوما مع الخدمة ماشي مع الديك. انت شتي هكا باش نتيا الا كنتي مبتدئة، نصيحة مني ليكي، الخدمة ما تبدايش تدخليها من الاول من الراس تبقاي غاده كتدخلي، لا، جي من حداك ودخلي غير بثلاثة د العقيقات وحشي لي ديالك واللي خرجي الخيط واللي عاوتاني. مالنا قال لك اللي زربو ماتوا، شوية علينا اختي، تبعنا حتى حاجة. انت شتي بشوية عليا. شتي الخدمة الا بغيتيها تطلع لك متقونه، هي الصف الاول طلعيه متقون، حيت الا طلع الصف الاول مزيان. المهم تي هاد هذا اللي صيفط له شي حجره يدوخو صافي بحال هكا. انت شتي صافي، وها هو الصف الاول طلع مزيان، ما يمحني ما يعذبني. هانتوما شوفوا معايا دابا غنديروا الصف الثاني. الصف الثاني يا لاله مولاتي، شتي كي جا الصف الاول داير له الطريق منين يدوز. شتي هانتوما بدينا دابا ندخلوا العقيقات ديالنا في بليصتهم بلا ما عاد نبقاو ندخلوا بالواحد بالجوج بالثلاثة، فهمتوني؟ هانتوما الصف الاول دخلناه في خطره، الصف الثاني زعما دخلناه في خطره. شتي الحبيبات، يلا هكا صافي، وغادي تكملي الخدمة ديالك الزين. صافي دخلي ليبيره ديالك من فوق الخيط اللي دايز في التسديه، ماشي من التحت، باش هكا ما تفلتلكش العقيقة. شتي وما تزيريش يدك بزاف، باش هكا الا ما زيرتيش يدك بزاف من غادي تحيدي الطوق من المرمى وتسالي ما يتكمش، فهمتي؟ خدمي على قياسك انت، شوفي واش مزير ولا مرخوف على حسب صبعانك هكا. فاش تقيسي الخدمة وتقاديها غادي تبان لك واش مزيره ولا مرخوفه. شفتوا معايا؟ وها هي الزواقه، غادي نبدا من تما وغادي نهبط. شفتوا؟ وهانتوما المربعات دابا كاين اللي ما كتعرفش، المربعات البويض هما الارض والمربعات الزرق هما الزواق صافي، وديك الخطوطه اللي دايزين المربعات هما الخيوط، فهمتي الحبيبات ديالي؟